السلام عليكم، تحياتي لكم ونهاركم مبروك. الاخوان، غبرت عليكم شوية في هذا اليوتيوب وفي الانستغرام، ما كاين لا ستوريات لا والو. صراحة كنت في فترة نقاهه، مرتاح مع راسي، م concentré، بعدنا شوية من هاد السوشيال ميديا غير مؤقتا، حيت هاد اليوتيوب انا والمواضيع اللي كنهضر عليهم كيجبدوا لي ديما الصداع، يا مع المغاربة مع الجزائريين. و surtout مني جيت عاوتاني للمغرب وبديت كنهضر شي فيديو، خرج شي فيديوهات، اقسم لكم بالله حتى سولت ChatGPT وقلت له شنو كتعرف على قناة كريم بن عربي، قناة المغربي في الجزائر؟ ديروا تجربه وسولوا شنو غادي يقول لكم. قال لك المواضيع ديالو حساسة وكتثير جدل كبير ما بين المغاربة والجزائريين، وكتنوض بالبال ونايض عليه انتقادات من المغاربة ومن الجزائريين بسبب المواضيع اللي كيتناول. وشنو، بقيت كنضحك، بديت عاوتاني كنسولو على راسي ChatGPT، وسيروا جربوا تشوفوا تموتوا بالضحك. من الاسباب اللي وقعوا لي في هذا اليوتيوب هذا راكم عارفينها، واللي بغى يتاكد راه يمشي لمحكمة سيدي محمد اللي كاينه في شراقه في Alger، غيلقى باللي ثلاثة تهم ملفقة لي طويله، من بينها التحريض على التجمهور والمساس بالتراب الوطني للجزائر، والثالثة والله تنسيت عليها. اقسم لكم بالله العلي العظيم ما تيهمنيش، انا عبرت على رايي على مغربية الصحراء. اللي ما عجبنيش ناضوا شي وحدين، واحد يوتيوبر مغاربة ناضوا قالك بغاو زعما واش نتضامنوا معاه، وانتم المغاربة كتشكروا في الجزائر. زعما انا كنت بحكم كنت في الجزائر كنت كنصور على الجزائر، كنصور مواقفي مع الشعب الجزائري عادي. الشعب الجزائري ما شفت منه غير الخير، كنصور les vlogs ديالي تما، مشيت شي مدينة عجبتني كنصورها عادي جدا. عاوتاني فاش عبرت على مغربية الصحراء راه ما كنتش كنتسناك تضامن معايا صاحبي، راه عارف المشكل غادي يوقع، عارف ان الحكومة الجزائرية ما غادي يعجبها حال، وتحملت مسؤوليتي وعادي جدا. ما تضامنش معايا، تضامن مع راسك انت بعدا، تضامن مع راسك، لانه انتم حاضين مواضيع ديالكم غير الجزائر، انت كتنتقدوا غير الجزائر بحال حنا المغرب عايشين بخير وعلى خير. اجي نقول لك انا علاش هذا ابدا، اخر فيديو غنهضر على هذا الشيء هذا، ولكن نهضر بصراحه. انا بغيني ولا كرهني الشريف. شي دابا هذه شحال؟ هذه 1000 دينار جزائرية. هذيك كنت كندير بها انايا، كانت عندي طوموبيل essence كندير بها نص plein ديال l'essence، وهذه l'équivalent عرفتي ديال شحال كتسوى هذه؟ هذه دابا حاليا حيت الاورو طايح في الجزائر، وقيلا الا كان داير 30 راه كارثه. شحال ولات كتسوى؟ انا نقسم عليكم دابا نعطيكم بالدرهم المغربي شحال كتسوى هذه اللي انا كندير بها نص plein ديال l'essence، مقسومة على 30، عرفتي كتسوى 33 درهم، 33 درهم. هذه دابا كانت كتسوى شحال هذه؟ 50 درهم، دابا 1000 دينار كتسوى 33 درهم. ولكن الشريف اللي باغي يتضامن معايا، هذه كنت كندير بها انا نص plein ديال l'essence. دابا يا درت شحال؟ انا كل يومين 3 ايام كندير 100 درهم ديال المازوت، كندير 10 اورو، 10 اورو. جي نحسبها لكم بالجزائريه شحال 10 اورو. يلا ما كطلع لي الطوموبيل، ما عندي انا طوموبيل 2 لتر كبيرة، ال réservoir ديالها كيهز، بلاش نحسب لكم بعد 10 اورو شحال بالجزائريه اللي هي 100 درهم. 10 نديرو حنا في 30، نديرو حنا سيدي 28 دينار، هي 280 الف كنديرها في هنايا، كطلع ليا شرطه واحدة شوية 100 درهم. فهمتيني اخي الشريف؟ هادو اللي بغاو يتضامنوا معايا حيت انا زعما قلت مغربية الصحراء والحكومة الجزائرية دارت، نوضوا هضروا تنتوما على هذا الغلاء مثلا. عرفتوا شحال دابا ليترو المازوت؟ المازوت ماشي l'essence، الديازل عندنا في المغرب وصل 15 درهم ناقص واحد فاصلة، 15 درهم. قال نحسب لكم انايا 15 درهم شحال بالجزائري، غتخلع تشري الكميسي في الجزائر 15 درهم، 15 درهم في باش ندي شي 15 درهم نصرفوها شحال؟ 28، ما نديروش 30، 42000 قريب النص ديال هذه يطرو ب 42000 جزائرية. ها الشريف الا قسمنا على حساب سعر السكوار، ما كنهضروش على السعر الرسمي. يعني ملي كتبقاو صاحبي تنتقدوا كنشوف انا جزائري كينتقد غير المغرب، داك بوخنون، هذاك بونيف، هذاك اللي وقع ليه مع المشكل ومشى تيحرض عليا، تيحرض على تما على موت الاولاد وعلى ولا شي وحدين من المغاربة عاوتاني غير الجزائر. كون اهتميتي بالمصالح الجزائري بعدا مسكين، راه انا الشيء اللي كنديرو مازوت شهرية ديال بوليسي ولا ديال commissaire في الجزائر، كندير انا غا مازوت. الجزائري مسكين اصاحبي هضر على المشاكل اللي كاينه في بلادك، هضر على صاحبي على الطوبيس les bus اللي كاينين في الجزائر. انا ركبت في بودواو les bus عرفتي كي دايرين بحال الفلوجه صاحبي، داكشي ديال افغانستان وداكشي تيخلع الحفر. خطره في بومرداس كنت داير في واحد ال virage، ضربت في dos d'âne، طرت اصاحبي، تخلعت حتى خرجت لي dos d'âne قد الحمار في virage في بومرداس، في الهبطه اللي غادي هابط بحال commissariat وتمشي تخرج في البحر. الله يهديكم اصاحبي، شي مغاربة تا هما تيهضروا على الجزائر الجزائر الجزائر. شوفوا الفضيحه، وماشي شحال هاد الفضيحة ديال اللي عندنا، اللي ليترو داير ب 42000، وهما راه الجزائر راه فينا هي ديك 100000. هاي هادي راه كندير بها انا نص plein الشريف ديال المازوط، واخا تا هما راه عندهم تا هما الغلا بزاف، هما ما عندهمش كاع الطوموبيلات تا هما. وكتلقى جزائري حاضر المغرب والعياشه وهادي وهادي وهادي، والعذاب المغاربة عايشين والجزائريين عايشين مثل العذاب تا هما. ناري على الحديد عندهم في الجزائر، ناري على ال transport كي داير. كاين ديك ايتوزا شوية اللي كان ديك التحكوت اللي كان شاده ولا ما نعرف فيها الضو شويه، اما la plupart ديال les bus وطاكسيات. بعدا الجزائر، انا جيت للمغرب شريت طوموبيل بخير. بعدا الجزائر الله لا شريتيها بالله. الجزائر ضربت بها التعيوت وبعتها بنفس الثمن ديالها. راه قلت لكم شحال من خطره، انا قلت لكم هاد المواضيع ديالي كيجبدوا لي الصداع مع المغاربة وكيجبدوا لي الصداع مع الجزائريين، ولكن انا ما كنحملش مني كنشوف شي مغربي كينتقد غير الجزائر، ومني كتكون شي ازمة في المغرب ما يهضرش عليها، ما ينوضش دابا يقول لهم لا ديروا لنا الدعم ديال المازوت، حيدوه لنا اخويا. دوك البرلمانيين والوزراء اللي كياخذوا الدعم ديال بصح ديال السيارات وعندهم ال M rouge، سيارة مرقمه بالترقيم ديال الدوله، كياخذوا les bons زائد من غير السيارات الخاصه. علاش ندير لك انا السيارة ب les bons ديال المازوت فابور؟ على حتى عرفتي شحال ديال الفلوس كتمشي لهاد الناس هادو اللي كيخسروا عليهم الدعم هذا اللي كيمشي لهم؟ حيدوا لهم ودعموا المواطن مباشرة في المازوت، في البنزين مثلا. علاش غادي انت تعطيه لهذا وتعطيه لهذا المستشار وتعطيه لهذا وتعطيه لهذا وتعطيه لهذا المازوت وكيتخلص؟ يعني انا كنعرف ان البرلمان خصو يكون ذاك البرلمان بعدا عمل تطوعي غير ماشي ثمن رمزي. البرلماني كيشد زبالة الفلوس زائد les bons ديال المازوت، l'essence والحديد ديال الدوله، وهذه راه كيتخلص. خلي يشري طوموبيلته بحال اي المواطنين ويدير مازوط بحال ايها الناس. كنلقى هاد المغاربة اللي بغى يتضامن معايا ما يهضرلكش في هذا الموضوع هذا، لا غير الجزائر. شوفوا فقط في الجزائر، شوفوا دايرين الحليب، هذاك الحليب اللي كتهضر على الجزائر. انا نهضر لكم، ندير لكم شي فيديو خاص على الحليب عاوتاني، علاش ديك la chaîne، علاش la chaîne كاينه في الحليب. وراه قلت لواحد، قلت له صاحبي انت كون كان داك الشيء تما انت راه غدير الصف. المهم شي خطره غادي ندقق لكم مزيان، غادي نهضر لكم. راه كنقيس في l'écran حيت بحال l'éclairage كينقص ولا حماق. هذاك بوني في داك بياع العجل وما تيمركش، واللحم في الجزائر عرفتوا شحال وصل؟ وتيقول لهم انا سبع ناكل اللحم كل نهار. الحفاري في الجزائر كارثه. المواطن الجزائري مسكين ما لقاش اصاحبي تا طوموبيل مقاده باش يشريها في la maison. ما كاينش طوموبيلات في la maison في الجزائر نهائيا مني قبل ما يبوت بوتفليقه، اقسم لكم بالله ما كاينين، كاين شي حاجة قليله، فهمتوني؟ كاين هنا امتيازات في المغرب وهذا امتيازات في الجزائر. في الجزائر اخويا مني انا 42 درهم، شحال حسبنا قبيلة كدير هاد 1000 دينار هذه كدير لي نص plein ديال l'essence. راه خصكم تكونوا عايشين الرفاهيه. حنا كون كانت هذه دير لي نص plein ديال المازوت، ويلي ويلي مشكله. انا قلت لك 110 اورو، 10 اورو 280 الف كدير لي، كنديرها في يومين 3 ايام، 280 الف في يومين 3 ايام كنديرها غير essence et مازوت، ماشي حتى essence. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ قلنا لكم كلام باش تفهمونا، درتو بنادر وتبعتونا، واللي بغى يتضامن مع مخو. انا راه هاد الفيديو تاع كيجبدوا لي غير المشاكل، ولكن كنعبر على رايي انا. الفقر اللي في الجزائر وفي المغرب راه كاع ما شافوها ربي وعبدو. الله يهديكم اصاحبي، وتهلاو، غنرجع لكم شي فيديو زوين من بعد عاوتاني تحفيزي. تهلاو، السلام عليكم.